يلا عطية، قوم السحر، قوم اقعد اقعد خايب، اقعد ولك، اقعد ولك، اقعد. رمضان قضيته نوم نوم، رمضان راح يخلص وانت نايم. اقعد صوم لك شوية خايب، اقعد ولك، رمضان كريم. شايف كريم لو يكضاك الا يفلش راسك. ولك اقعد، قوم اقعد، صوم يا صائم، قوم اقعد. اجا بطفيله ما يقعد، ما خوش خوش. ها وقتك بديتي، تعال تعال تعال، خاطر ما وكلتني لو ما قعدتني. ليش ما قعدتيني؟ ها عمه، شو اسمه، قلت خطية ما قعدت، خاف اكلها كلها، قلت خطية ما قعدت تنزعج. انزعج؟ لو ما تردين الله يرضى علي اصوم حالي حال الوادم. لا، انت ان شاء الله الله راضى عليك. تسحرين ويانا، احط لك سحور جديد، خيار وطماطة فقريات، ترى مو عبالك. سهلة. عبد روحي سهلتين. ان شاء الله وياخذك قبل العيد بيومين، عيد احلى عيد والله. هسه على هاي يراتك شاي، يعني من الساعة مبين جوعان، يعني جوعان، هاي يعني شبعان، ويراتك شاي، هاك يا احلى شاي. امساك قبل ان ياتي الصباح. يا مساك يا صباح، وين انا؟ وين السحور؟ شو بعد جوعان؟ وين انت؟ وين؟ وكلتك وسحرتك وشربتك شاي، بعد عاوزك بس تمسك، وين داقي لك هيك مرة؟ والكمان ما تقعدون على السحور انت ومرتك؟ سهلة، مو تدللون، انا اعلمكم. امك اكلتني خيار وطماطة. شو وين لاقيها هاي النعمة؟ ولا تبي نقعد الصبح ناخذ ما يرويني. غفر الله لكم يا عندنا شلون ما عندنا؟ هو بس هذا الماي وضال بالبيت، دخلنا صبتين والله اريد اشوف يلا خلي يخرب بسكوت. هاي امك دمرتنا، امك شربت الماي، امك بنتك امك ما دار مسكين، امك مو خوش امك شربت الماي، امك آلية، امك كتبت البيت، امك مو آلية، امك دمار دمار، امك دمار، امك امك يعني ام مدرسة إن أعددتها أعددت شعبا طيب الإعراق. الله اكبر. ودير بالك على امك بعدها وياك، ومو فوق الظهر على الراس خليها، ها يمك يا الولد، دير بالك عليها. الله كريم عمي. يلا يلا. منين نجيب ماي؟ عشان المقطوع. مسك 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 مسك، يما له عافية، هنا اموري والله مرت مية. خلاص مو تشخر، اقعد اقعد. ماكو خاخ خاخ. يا صائم اجا بطبيله، قوم السحر، قوم اقعد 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 اقعد. كيو. قوم قوم اقعد. كيو. مو قلت شو اسمه خطية، ليش اكل؟ ليش سجاد ليش؟ ليش اكل؟ سجاد ما مبين هنا، ما مبين. ايه شو اسمه قلت لا تك ما خلاص باك اشرب شاي سهلت. يا طفل ما تخلص. شنو؟ بيك تشبك؟ لا وصل هسه وين؟ يلا هسه انت ترى متونس، لا عندك حوار لا شيء. يلا. اي احسدني. شبعت بالساعة هسه، يعني هم شبع هسه، كان بين شبعت بالساعة هسه. طيب يلا، شو ثاني؟ ولك اضحك، ما اقدر ما اقدر. يلا عيد.